السلام عليكم الاخوان الاخوات، نذكركم عاوتاني في هذا الفيديو هذا باللي نهار 21 في هذا الشهر اللي هو نهار الحد الجاي ان شاء الله غادي نكونوا في المعرض ديال سانتو دومينغو ديال كاسادا جهة لوغرونيو ان شاء الله. فكونوا في الموعد، الدخول بالمجان. انا راه درت فيديو سابق ودابا عاود نذكركم عاوتاني، فذكر ان الذكرى تنفع المؤمنين. غادي يكون كلشي هادشي اللي كتشوفوا، بزاف ديال ال novedades، يعني بزاف ديال الثوب الجديد اللي داخل، الجاكار ديال المخمل، كاين جوهره، كاين بزاف. لهذا كونوا في الموعد الاخوان الاخوات. الاخوات والاخوان اللي كانوا يسولوا على شي حوايج مثلا بحال التقاوت والريحه، بقاو معايا غادي نوريكم، راه جاي جديد. هادو هما التقاوت الاخوان الاخوات. صراحة التقاوت هادو راه لا يعلى عليهم، شي حاجة زوينة اللي جربناها وجربوها ال clients، يعني شي حاجة واعرة صراحة. التقاوت راه جاية كاينه موجودة، وكاينه الريحة ديال regalos، اللي بغا يدير regalo راه كاينه الريحة. المهم الاخوان والاخوات سارعوا، اللي بغات شي حاجة تسكرينها مرحبا. لهذا الاخوان الاخوات بارطاجيو الفيديو جزاكم الله خيرا. والناس ديال لا ريوخا مرحبا بكم جميعا، غادي نجيبو لكم احسن ما كاين في الثوب واخير ما كاين في الثوب، غادي تلبسوا ان شاء الله هذا العام شي حاجة زوينة واثمنه مناسبة في متناول الجميع. وغادي الى قديت ان شاء الله غادي نشوفوا نديروا واحد القرعة بالنسبة للناس اللي غادي يجيو للمعرض، اللي شرا غادي يخلي لنا النمرة ديال التليفون، ومن بعد ان شاء الله كي نساليو غادي نديرو قرعه وغادي يكونوا معنا الفائزين واحد 3 ولا 4. المهم غادي نحدد لكم ديك الساعة نقول لكم شحال يكونوا 4 ولا 5 ديال الفائزين، وغادي نديرو الجائزة، يعني جائزة رمزية توب، غادي توب مهم جوهره ولا المهم غادي نشوفوا. وكونوا في الموعد ان شاء الله، مرحبا بالجميع، بارطاجيو الفيديو باش كلشي يستافد. والسلام عليكم، نتلاقاو ان شاء الله نهار 21 شهر 6.